المسيرة الخضراء والإسقاطات. سؤال: بالنسبة لقضية الصحراء، يبدو أنه كان هناك مستويان: النزاع مع إسبانيا من جهة، والمواجهة مع الجزائر من جهة أخرى. جواب: أجل، ففي 3 مارس آذار 1965، وبمناسبة عيد العرش، استقبلت بفاس السيد سوليس مسؤول حزب الكتائب الإسباني الذي جاء ليمثل الجنرال فرانكو في الاحتفالات، وقلت له: يا سيد سوليس، أبلغ الجنرال أنه لو رفض فتح حوار معنا فإنني سأبتليه بفيروس تقرير المصير في الصحراء، وسأطلب من الأمم المتحدة تقرير المصير في هذا الإقليم. وبما أننا لم نتلقى أي رد على ذلك، طرحنا رسميا في سبتمبر أيلول 1965 قضية تصفية الاستعمار بالصحراء. سؤال: وبضع سنوات بعد ذلك بعثتم برسالة شديدة اللهجة إلى الجنرال فرانكو، ذهبتم فيها بعيدا إلى درجة التهديد بتدخل عسكري. جواب: أستغرب أن يكون قد صدر عني ذلك، فأنا أتذكر جيدا ما أتفوه به، وليس من طبعي أبدا أن أكون بهذا الوضوح عندما يتعلق الأمر بتهديدات. فقد بعثت بالفعل خطابا إلى الجنرال فرانكو، وما زلت أحتفظ بمسودته لأني حررته بنفسي. فالخطاب في جوهره كان حقيقة قاسيا، ولكن كان مهذبا ولبقا في شكله. على كل حال، ففرانكو رجل مسن، وكان له تجاهنا بعض الود، وإن لم يكن ذلك الود في مستوى ما كنا دائما نتوخاه، غير أن ذلك ليس بالسبب الذي يجعلنا غير مهذبين وغير لبيقين معه. سؤال: وهل لقيتموه بعد ذلك؟ جواب: بالضبط، وعند ذلك فقط أدركت لماذا أكد هتلر بعد أزيد من 4 ساعات من التفاوض معه لكي يسمح للقوات الألمانية بعبور إسبانيا في اتجاهها إلى إفريقيا الشمالية، بأنه كان يفضل الذهاب عند طبيب أسنانه للعلاج بدون بنج على أن يذهب للتفاوض مع فرانكو، حيث أني لقيت هذا الأخير سنة 1971 بمدريد عندما كنت أقوم بزيارة عمل. لقد كان إنسانا مهذبا للغاية، ومن الأنصار المتحمسين جدا للنظام الملكي، كما كان يكن احتراما كبيرا للملوك. وكنت أول من تناول الكلمة، محاولا أن أشرح لفرانكو أن مصلحة إسبانيا تكمن في أن يكون لها تعاون في المنطقة يطمئنها على الحماية الاستراتيجية لجزر الخالدات، ويضمن لها ذلك التعاون الاقتصادي الذي تتطلع إليه، سواء تعلق بالخيرات الموجودة على سطح الأرض أو بما في باطنها أو بثروات البحر. وبالنسبة للصحراء، ذهبت إلى حد اقتراح إقامة قواعد عسكرية بها في إطار اتفاق يتم بيننا على قدم المساواة. واسترسلت في الحديث ساعتين دون انقطاع، في حين التزم فرانكو طيلة هذه المدة بسكوت وهدوء مثيرين للدهشة، ولم يكن يتحرك في جسمه سوى العينين وأهدى بهما. وبعد أن أنهيت عرضي، استلقيت بظهري على الكرسي وأنا أقول مع نفسي: الآن وقد عرضت عليه وجهة نظري، فسأستمع لرده. وقد أجابني عن كل ذلك بعبارة واحدة، هي: إن ما تطلبونه منا يا صاحب الجلالة عملية انتحارية، فلا أنا ولا إسبانيا مستعدان لذلك. هذا كل ما قاله، وبعد 3 دقائق أضاف: إذا سمحتم، هيا لتناول طعام الغداء، لقد أعددت لكم إقامة بالجناح الشمالي للقصر، فهل تودون غسل يديكم؟ وفعلا نهضنا، والحقيقة أنني لا أنسى هذه الازدواجية في معاملة فرانكو لي. فقد أفضت في عرض وجهة نظري حوالي ساعتين، في حين كان رده في منتهى الإيجاز، كما أن رفضه لاقتراحاتي لم يمنعه من أن يكون معي في غاية الود واللطف طيلة مدة إقامتي بإسبانيا. وقد تجاذبنا أطراف الحديث لفترة طويلة، كما ذهبنا للقنص معا، لكنه ظل على موقفه ولم يتزعزع عنه قيد أنملة. سؤال: وما هو الانطباع الذي خرجت به من لقائكم مع فرانكو؟ جواب: لقد خرجت بانطباع أولي، ألا وهو وجود هوة بين جيلين ترتب عنها عدم التفاهم في التحليل، كما أدركت أنه كانت تخونه القدرة على استشفاف المستقبل. إن الأمر في ميدان السياسة شبيه إلى حد ما بتصميم بيج بان، إذ يتعين القيام بقفزة أنطولوجية كبرى كما يقول كانت، لكنني أدركت أن سن فرانكو لا تتيح له القيام بهذا المجهود، وآنذاك قدرت مدى الخطورة التي قد يأخذها تطور الأحداث بين إسبانيا والمغرب. وعدت إلى بلدي قلقا جدا، وأنا أتضرع إلى الباري: يا رب، قنا شر بعضنا البعض،
وجنبنا أي مواجهة بيننا، ذلك أنني كنت واثقا من أن الحوار أصبح مستحيلا. سؤال: لكنه مع ذلك تم الإبقاء على الاتصالات والمفاوضات. جواب: لقد جاء السيد لوبيز برافو وزير الشؤون الخارجية الإسباني لزيارتي 3 مرات، واكتشفت في النهاية أنه إنما كان يراوغ فقط وأنه يطعننا من الخلف. وفي المرة الأخيرة التي استقبلته فيها قلت له: يا سيد برافو، تعهدوا لي بأنكم لن تمنحوا الاستقلال الذاتي للصحراء. ورغم أنني سأبدو صلفا، فأنا مستعد لأن أفضل مرة أخرى استمرار الاحتلال الإسباني إلى أن نتوصل إلى اتفاق، لأن هذا الإقليم جزء من المملكة، على أن أراكم تسلمونه لآخرين. فرد السيد برافو: بالطبع اطمئنوا، فأنا أعدكم وسأبلغ فرانكو ذلك. واكتشفت فيما بعد أنه كان في الوقت نفسه يتفاوض مع الجزائر بشأن صفقة غاز عن طريق وساطة شركة ماتيسا التي كانت في ملكية أخيه، الذي كان وراء أكبر فضيحة مالية عرفتها إسبانيا. وباختصار، وجدت نفسي في وضعية لا يخرج منها إلا من كان بارعا في الكذب. سؤال: لقد كانت الصحراء بمثابة مباراة غريبة الأطوار في الشطرنج مع بوميديان. جواب: إن تكويني القانوني علمني أنه على المرء أن يتحلى دائما بحسن النية، فبكل صراحة لم أكن أعتقد أبدا أنني أمام محاور ذي شخصية مزدوجة، فقد كان بوميديان يظن أنني أوقعت به. ففي سنة 1974 كنا مجتمعين بأكادير وبمعيتنا الرئيس الموريتاني ولدادا، والحقيقة أنني لم أكن مرتاحا، فحدسي كان ينبئني بأن هناك تواطؤا ما يدبر في الخفاء. ومكثنا يومين وليلة، وفي المساء قلت لضيفي: لقد ضحيت بالكثير من أجل إقامة علاقات صداقة مع بلديكما، وتوخيت من ربط هذه الصداقة ضمان استقرار المغرب والمنطقة، وعملت على نسج خيوط التعاون بين دولنا الثلاث. فإذا كان من شأن قضية الصحراء أن تحدث شرخا في هذا النسيج القائم بيننا، فأقترح حفاظا على هذه الصداقة أن ينكب كل واحد منا على الشؤون الخاصة لبلاده، دون أن ينخر مشكل الصحراء جسم هذا الثلاثي. واعتقد بوميديان أن كلامي كان موجها إلي. وفي المساء ونحن على مائدة العشاء بدا بوميديان مقطب الجبين، فانحنيت تجاهه بكل لطف وهمست في أذنه: لماذا يبدو على محياكم هذا العبوس؟ إنكم ترددون أينما حللتم وارتحلتم وفي شتى المناسبات أن لا أطمع لكم في الصحراء، وإذا كان منا من يتعين عليه أن يحس بالحرج فهو صديقنا الرئيس الموريتاني الذي يطالب بهذا الإقليم. خذوا إذن راحتكم وابتسموا، ولا تستاءوا من أقوالي. فأجاب: لا لا، فأنا لا أشعر أبدا أنكم قصدتموني بكلامكم. ثم انتقل بما عرف عنه من تملص إلى موضوع آخر، لكنني أحسست أن الرجل انقبض كما تتكمش المحارة عندما تصب عليها نقطة من حامض الليمون. سؤال: في يوليو تموز 1975 قرر الإسبان قبول نقل السيادة على الصحراء، كيف كان رد فعلكم؟ جواب: لقد احتج المغرب على ذلك، وعرضنا القضية على محكمة العدل الدولية بلاهاي، ووجدت إسبانيا نفسها مضطرة لانتظار الرأي الاستشاري للمحكمة. سؤال: واصلت المحكمة النظر في القضية حتى نهاية شهر أغسطس آب 1975، وأصدرت رأيها في 16 من أكتوبر تشرين الأول، فماذا فعلتم في غضون ذلك؟ جواب: في 20 من أغسطس آب كان علي أن ألقي خطابا بمناسبة ذكرى ثورة الملك والشعب، وهي الذكرى التي تخلد تاريخ نفي الأسرة الملكية. وعشية ذلك اليوم كنت أتساءل مع نفسي: ترى ماذا عساي أن أقول في هذا الخطاب؟ وفي المساء وبعد أن أديت صلاة العشاء أخلدت إلى النوم، فاستيقظت فجأة في منتصف الليل تراودني فكرة نفذت نفوذ السهم إلى ذهني، وهي: لقد رأيت آلاف الأشخاص يتظاهرون في جميع المدن الكبرى مطالبين باستعادة الصحراء، فلماذا إذن لا ننظم تجمهرا سلميا ضخما يأخذ شكل مسيرة؟ وهنا أحسست أني قد تحررت من عبء ثقيل للغاية، وقد اكتفيت في خطابي لليوم الموالي بالتطرق لبعض القضايا العامة. إثر ذلك استدعيت وزير التجارة ووزير المالية وقلت لهما: إن شهر رمضان قد يكون قاسيا، إذا المحاصيل الزراعية كانت متوسطة،
فهل يمكنكما من باب الاحتياط تخزين كمية من المواد الغذائية حتى إذا وجدنا أنفسنا في حاجة إلى عرضها في السوق أمكننا المحافظة على سعر ثابت لها؟ فأجابا: بكل تأكيد، وما هي الكمية التي يتعين تخزينها؟ فقلت لهما: تموين يكفي لشهر أو شهرين، ولم يفطن لشيء، وهذا ما كنت أرغب فيه. واستدعيت بعد ذلك أولئك الذين سيصبحون إلى جانبي المسؤولين الثلاثة عن المسيرة الخضراء، وهم الجنرال أشهبار الكاتب العام لإدارة الدفاع، والجنرال بناني من المكتب الثالث، والكولونيل ماجور الزياتي من المكتب الرابع. وبعد أدائهم اليمين بعدم إفشاء السر حتى ولو لم يكونوا متفقين على ذلك، شرحت لهم أن عدد المشاركين في المسيرة سيصل إلى 350 ألف نسمة. فقالوا مستفسرين: لماذا كل هذا العدد؟ فأجبتهم: إن المسألة في غاية البساطة، فهناك 350 ألف مغربي ومغربية يولدون كل سنة، وبالتالي فإن هذا العدد ليس بالأهمية التي قد تؤثر على عدد السكان. وقد ألهبت الفكرة على التو حماسهم، وشرعوا في العمل بدون كاتبات أو أجهزة حاسوب، وكانوا يحررون كل شيء بأيديهم، حيث كان يتعين إحصاء كمية الخبز اللازمة لإطعام 350 ألف شخص، وعدد الشموع الضرورية لإنارة الخيام. وهكذا عملنا نحن الأربعة في سرية تامة حتى مطلع شهر أكتوبر تشرين أول، وهنا كان لابد من الإصرار للحكومة بذلك، وكذا لعمال الأقاليم، حتى يفتحوا في الوقت المناسب المكاتب لتسجيل المتطوعين. سؤال: لماذا تأخرتم كل هذا التأخير في إخبار الحكومة؟ جواب: لأن كتمان السر كان أسهل بين 4 أشخاص أكثر منه بين 30، فما بالكم إذا أفشي السر لأزيد من 40 عامل إقليم، سيما وأن تسرب هذا السر كان سيكون مميتا، وستكون له انعكاسات وخيمة على الصعيد الدولي. وبحلول 16 من أكتوبر تشرين أول، أصدرت محكمة العدل الدولية بلاهاي رأيها الاستشاري، واعترفت فيه أن روابط البيعة كانت قائمة على مر العصور بين المغرب والصحراء. فوجهت خطابا إلى شعبي أعلنت فيه عن تنظيم المسيرة الخضراء، وقبل أن أتم خطابي، وكان ذلك في الساعة 8:30 مساء في بهو مفتوح النوافذ، بدأت أصداء الصيحات المتعالية من الأحياء المجاورة للقصر بمراكش تصل إلى مسامعي. ففي كل مدن وقرى المملكة خرج الناس إلى الشوارع يهتفون ويصيحون: نحن متطوعون. لقد تجمهرت في كل مكان حشود تفيض حماسا منقطع النظير، وكان بالإمكان لو أردنا ذلك أن نعبئ 1,000,000 أو 2,000,000 شخص لهذه المسيرة. وقد شكلت النساء 10% من العدد الإجمالي للمتطوعين، واكتشفنا فيما بعد أن منهن من كن حاملات، وأن 11 وضعن حملهن إبان المسيرة، ولم تحدث خلال شهر ونصف أي وفاة. سؤال: ألم يبدي بعض الزعماء الأجانب انزعاجا بمبادرتكم؟ جواب: على الصعيد الرسمي لم يكلف أي منهم نفسه عناء السفسار على أنه إذا كان علينا خوض حرب فتلك قضية ترجع إلينا، وبما أن المغرب كان معبأ أحسن تعبئة، فإن طرح سؤال من أي كان سيبدو سخيفا، كما أنه لم يحصل استفساري لمعرفة وجهة نظري من أي رئيس أجنبي. لقد انهمكنا في إعداد الأغطية والمواد الغذائية والأدوية اللازمة ل350 ألف شخص، كما اشترينا لهم خزانات مطاطية لحفظ الماء حتى لا يعانون من أي نقص فيه. ولم يحدث في أي وقت من الأوقات أن عرفت الأسواق خصاصا بسبب عدم التمكن من نقل الطماطم أو اللحوم مثلا. وكنت أنام قليلا، لكنني كنت أشعر بحيوية ونشاط ربما لم أحس بهما من ذي قبل. لقد كنت فخورا بشعبي، كما كنت في نفس الوقت أعي جيدا أنه لو سارت الأمور على خلاف ما كنت أتمناه لكان ذلك بمثابة كارثة أتحمل تابعتها وحدي. سؤال: على أي شيء كنتم تراهنون وأنتم تعلنون عن هذه المسيرة؟ جواب: كان الأمر يتعلق برهان سيكولوجي يتوقف عليه كل شيء، حيث كنت أعرف أن فرانكو وحاشيته عسكريون، فإذا تصرفوا كعسكريين حقيقيين فما كنت أخالهم يطلقون النار على 350 ألف مدني عزل، وفي المقابل إذا تصرفوا كسفاكي دماء
والواقع أنه ابتزاز فظيع، لكنه ابتزاز مباح لا يعاقب عليه أي قانون. سؤال: ولو حدث أن وقعت مواجهات ومذابح؟ جواب: في عديد من الخطب التي وجهتها آنذاك كنت أحذر المشاركين في المسير من أننا قد نجد حقول ألغام ومصفحات، وقد نواجه مدفعيات فوهاتها مصوبة نحونا. فخلال الشهرين اللذين كنت أهيئ فيهما للمسيرة الخضراء كان هاجس واحد هو شغلي الشاغل، وكان يتمثل في ذلك السؤال الذي ما فتئت أردده على مسامع جميع محاوري: ترى، هل سيشبه الشباب المغربي المدلل الآن بمظاهر التقدم آباءهم؟ وهل ستكون لهم كامل الشجاعة لمواجهة الدبابات؟ وكان كل من طرحت عليه السؤال يرد قائلا: إن الشباب المغربي لم يتغير، إنه من طينة نفس الشعب. سؤال: هل كان خوان كارلوس مشاركا في المفاوضات؟ جواب: كلا، لم يكن في الواقع مشاركا، فقد تم إفاده إلى جزر الخالدات لكبح جماح العسكريين وإفهامهم أن الأمر يتعلق بقضية اتخذت منحا سياسيا وليس عسكريا. وكان الجنرال فالديز قائد القوات الإسبانية بالصحراء رجلا في غاية الانضباط، كما أنه لم تصدر عن إذاعتنا الوطنية طيلة المدة التي استغرقتها المسيرة ولو كلمة واحدة نابية تجاه إسبانيا. وما كنا نردده باستمرار هو أن محكمة العدل الدولية قد أنصفتنا. سؤال: في أي وقت بالضبط قررتم وقف المسيرة؟ جواب: في الوقت الذي أدركت فيه جميع الأطراف المعنية أنه يستحسن أن تحل الدبلوماسية محل الوجود بالصحراء، ولم يكن إرسال المغاربة في مسيرة إلى الصحراء بالأمر الأكثر صعوبة، بل كان الأكثر من ذلك هو التأكد من أنهم سيعودون بنظام وانتظام عندما يتلقون الأمر بذلك، وهم مقتنعون بأن النصر كان حليفهم، وذلك ما حصل بالفعل. وبهذا الخصوص فقد روى لي الملك خوان كارلوس فيما بعد واقعة طريفة للغاية، هي أن صحفيا إسبانيا استقل سيارة أجرة من أكادير للالتحاق بالمسيرة الخضراء في طرفايا، وعلى بعد 200 كيلومتر من أكادير سمع السائق خطابي الذي أعلنت فيه أن المسيرة قد أدت مهمتها، وطلبت من المشاركين فيها العودة. فتوقف السائق على الفور وعاد على أعقابه، فسأله الصحفي وهو في غاية الاندهاش: ترى ماذا دهاك؟ فأجابه السائق: لقد أمر ملكنا بالعودة، وعلي أن أمتثل لأمر سيدنا. سؤال: كيف كان رد فعل بومدين تجاه المسيرة الخضراء؟ جواب: لقد أوفدت له الحاج محمد بحنيني وزير الدولة الأمين العام للحكومة، الذي كان صديقي وأستاذي والذي كان بحق ذاكرة المغرب. وبعد عودته روى لي أن بومدين في حالة غير طبيعية، حيث بادره القول: إنها حماقة. إن تجميع 350 ألف شخص ليس أمرا هينا، إذ تصعب السيطرة على الوضع، لا سيما وأن ذلك يحدث على حدود بلادي وأنا معني بهذا الأمر. والواقع أن بومدين كان يبحث عن أي سبب يمكنه من الزعم أنه معني بالموضوع، فهو لم يخفي محاولته هاته، إذ كان يردد مطالبته على الدوام بتقرير المصير في فيتنام والكامبودج انطلاقا من اقتناعه الراسخ. لذلك كان يرى أن من الجور الصارخ ألا يطالب بنفس الشيء للبوليزاريو الذي كان يوجد على حدود الجزائر. إنه لغريب حقا أن يقول بومدين عن نفسه إنه مولع بالديمقراطية ومناصر لتطبيق مبدأ تقرير المصير. سؤال: ومتى التقيتم به بعد المسيرة الخضراء؟ جواب: لم أره قط منذ المسيرة الخضراء، ففي سنة 1979 كنا قد اتفقنا على الالتقاء في السرية التامة ببلجيكا، وأشعرنا بذلك السيد راس رئيس المخابرات البلجيكية الذي بحث الموضوع مع العاهل البلجيكي والوزير الأول ووزير العدل. وقد هيأ لنا البلجيكيون قصرين متجاورين. واقترح علي بومدين تاريخ 10 يوليو تموز، فقلت له إنني في يومي 9 و10 يوليو تموز أكون دائما منشغلا بعيد الشباب. ألا نلتقي بعد بضعة أيام من ذلك؟ إلا أنه بعد أيام قليلة سقط طريح الفراش ونقل إلى موسكو، ثم أعيد إلى الجزائر وهو في غيبوبة تامة إلى أن وافاه الأجل المحتوم. وعلى أي حال كان من الأفضل عدم التقائنا. سؤال: لماذا؟ جواب: لأنه كان سيسفر عن لقائنا بدون شك اتفاق وتسوية لقضية الصحراء، وكان سيتوقف عن أي تدخل في شؤوننا الداخلية،
لكنه لم يكن ليقبل مطلقا أن نسترد النصف الآخر من الصحراء الذي كان يريده إما بطريقة مباشرة أو غير مباشرة، غير أن هذا الجزء من الصحراء رد إلينا بعد شهر من ذلك، وبالضبط في 16 أغسطس آب 1979. وإذ ذاك تنفست الصعداء وقلت مع نفسي: من حسن الحظ أن لقائي على انفراد مع بومدين لم يتم. وكان جليا أنه لم يكن في مقدور الموريتانيين الحفاظ على الجزء الجنوبي من الصحراء، وأنهم كانوا سيتخلون عنه ذات يوم. كما كان باديا للعيان أيضا أن البوليزاريو سيستغل الفرصة لينقض على الداخلة وجميع ضواحيها. لقد فطنت لذلك، وقمت أنا ووزيري في الداخلية إدريس البصري والأركان العامة للقوات المسلحة الملكية بإعداد إدارة محلية انكبت على دراسة الخرائط الجغرافية. وذات صباح باكر، وبعد أن غادر آخر جندي موريتاني برج المراقبة بالداخلة، أقمت جسرا جويا تم عن طريقه نقل جميع السلطات العسكرية والمدنية والقضائية ومسؤولي الأشغال العمومية. سؤال: أود أن أعود مرة أخرى إلى المسيرة الخضراء، فكيف يشعر المرء أن أمرا هاما يتم الإعداد له، وأن هناك فرصة سانحة يجب انتهازها؟ جواب: إن الأمر شبيه إلى حد ما بحالة الطقس، شريطة ألا يعيش المرء في بلد ذي فصلين فقط، حيث يكون نصف السنة شتاء ونصفها الآخر صيفا، وحيث يحس المرء بقرب تغيير الجو، وعندما تتلبد السماء يتعين عليه اتخاذ قرار إما باللجوء إلى أقرب ميناء للاحتماء به، أو مواصلة الإبحار مع تلافي الصخور. والواقع أنني استشعرت تلك الأشياء، لكن لا أستطيع أن أشرح لكم ذلك بمزيد من التفصيل. سؤال: ومع ذلك ففي سنتي 1979 و 1980 كان يبدو أن الملف المغربي حول الصحراء لم يكن بالشكل المطلوب على الصعيد الدبلوماسي. جواب: أبدا، فلا يجب أن نغفل أن العالم كان آنذاك مقسما إلى مجموعتين، فهناك الغربيون الذين كانوا ينتمون إلى ناد، وهناك الاتحاد السوفيتي ومن يدور في فلكه الذين يكونون معسكرا. ففي النادي ليس هناك تضامن مطلق سواء على المستوى الأفقي أو العمودي، أما في المعسكر فإن التضامن يكون فيه مطلقا عن كل قيد. ومن هذا المنطق فليس صحيحا أن الملف المغربي حول الصحراء لم يكن مسيرا بالشكل المطلوب. كل ما هناك أن الملف الجزائري كانت تتكفل به أزيد من 60 دولة، ففي كل مرة كان يذهب فيها مبعوث جزائري إلى إحدى العواصم الخاضعة لنفوذ الاتحاد السوفيتي، كان يحصل على كل ما يطلبه من دعم لوجستيكي سوفيتي. أما بالنسبة للمغرب فلم يكن يعتمد إلا على بلد واحد أو بلدين من النادي الغربي، وحتى هذا الاعتماد كان مرتبطا بمزاجهما، في حين أن الجزائر كانت تتلقى السند من جميع الدول التي تدور في فلك الاتحاد السوفيتي، بما في ذلك سفاراتها وشبكاتها الإعلامية. سؤال: وعندما تم سنة 1979 اعتراف 35 دولة بالجمهورية الصحراوية، ألم يكن ذلك برهانا على كفاءة المعسكر السوفيتي؟ جواب: بكل تأكيد، وسأقدم لكم مثالا آخر. لقد ذهبت في زيارة رسمية للاتحاد السوفيتي، وكنت أعرف معرفة جيدة الوزير الأول السيد أليكسي كوسيغين، الذي أعتبره من أبرز الشخصيات التي قابلتها، وقد كان ملما بملفاته أكثر بكثير من بريجنيف، وكان يتميز بسعة صدر مدهشة. وهنا أسوق لكم رواية، فقد كنت أتناول معه طعام الغداء بحضور بريجنيف وبودكورني، وحين حمل إلي كبير الخدم الشاي الذي أعده بالنعناع، مال نحوي كوسيغين وهمس في أذني: كيف تودون تقديم الشاي لهذين الفلاحين الروسيين وهما لا يعرفان إطلاقا حتى ما تعنيه كلمة شاي؟ دعهما يحتسيان الفودكا. وخلال مقامي بموسكو حاولت التوصل إلى اتفاق بشأن إحدى القضايا، ذلك أن المغرب كان يستورد 80 أو 90% مما كان يحتاجه من مادة السكر، وكان يتعين عليه فضلا عن ذلك تسديد ثمن هذه المادة بالدولار. فتقدمت بالاقتراح التالي إلى كوسيغين: إن الاتحاد السوفيتي ينتج السكر، فلماذا لا نبرم اتفاقا بهذا الشأن، بحيث يستورد المغرب السكر من الاتحاد السوفيتي، ويستورد الاتحاد السوفيتي من المغرب الحوامض والفوسفات اللذين هو في أمس الحاجة إليهما،
نظرا لأنه لا يستطيع استغلال منتجاته بحكم ما يعرفه طيلة نصف سنة من صقيع وجليد. فرحب كوسيجين بالفكرة أيما ترحاب لأنه وجدها فكرة ممتازة، إلا أنه عاد لمقابلتي بعد الزوال وهو في غاية الحرج والضيق قائلا لي: لقد أطلعتني المصالح التابعة لي أن هناك بندا في الاتفاقية المبرمة مع كوبا يمنعنا بتاتا من مضايقة أسواق هافانا، وهنا أيضا يطفو المعسكر على السطح. فكوسيجين كان يعرف جيدا أنه سيخسر الكثير بعدم إبرام هذه الصفقة معي، لكن لم تكن بيده حيلة إذ لا يستطيع مضايقة كوبا. سؤال: هل سبق أن التقيتم بكاسترو؟ جواب: في سنة 1963 وبعد قضية الصواريخ جاء كاسترو إلى الأمم المتحدة، حيث كنت موجودا أيضا، فاستمعت له وهو يوجه السب والشتم إلى الولايات المتحدة طيلة 4 ساعات. وكانت الخطوط الجوية السوفيتية التي تؤمن الرحلات بين موسكو وهافانا تتوقف بالرباط، وذات يوم أشعرت أن كاسترو يود وهو في طريقه إلى موسكو الالتقاء بي أثناء توقفه بالرباط. وفعلا اجتمعنا لمدة ساعتين وتناولنا طعام الفطور معا، وكان يرتدي الزي العسكري دون نياشين، وكان بسيجاره المعهود يتمتع بكياسة وثقافة مدهشتين. سؤال: وما هي المواضيع التي تطرقتما لها؟ جواب: تحدثنا عن اختلافنا الإيديولوجي، ولقد ترك لدي الانطباع بأنه ليس ماركسيا متشبعا بالفكر الماركسي فحسب، ولكن أيضا كان رجلا مصمما على عدم الاقتناع بما سوى رأيه، مصما أذنيه عن كل المحاولات. وأعتقد أنه ذهب بعيدا في تعهداته، وكان يدرك أن الإخلال بالالتزامات يكون أحيانا أكثر أذى من مجرد التمسك باختيار معين. ومهما يكن الأمر، وبما أنه كان يستعصي علي أن أجعل منه مسلما غير شيوعي، كما كان يستحيل عليه أن يحولني إلى شيوعي ملحد، فقد أضعنا وقتنا ولكن بذكاء. سؤال: لقد كانت وضعية المغرب بالصحراء سنتي 1979 و 1980 صعبة للغاية وهو يتعرض لهجومات عنيفة. جواب: إنما كان يفقد الأمور توازنها هو أننا لم نكن أبدا نرد على كل هجوم مكثف بهجوم مضاد، بحيث حرصت على الدوام على احترام أراضي الدول المجاورة، ولو فعلنا خلاف ذلك لعمت الحرب إفريقيا الشمالية. سؤال: كيف تفسرون الموقف المتصلب لخلف بومدين الرئيس الشاذلي بن جديد؟ جواب: يتعين في البداية العودة بالذاكرة لظروف الجزائر آنذاك، فبعد وفاة بومدين كان هناك 5 مرشحين لخلافته، وفي آخر لحظة قرر الجيش أن من يخلف بومدين يجب أن يكون عسكريا أولا، وفي نفس الوقت متوفرا على أسمى وأقدم رتبة عسكرية، فتوجهوا إلى الشاذلي الذي لم يكن له أي طموح، وكان شديد الحرص على الإقامة بوهران، وأفهموه أن مستقبل الجزائر واستقرارها رهينان بقبوله تولي السلطة، وفي الحقيقة فقد أجبر على تولي رئاسة الجزائر. سؤال: ومن كانت له اليد الطولى على السياسة الجزائرية، هل العسكريون أم المدنيون؟ جواب: لقد أحدث المدنيون لنا متاعب أكثر مما خلقها لنا العسكريون، فقد أبان الحزب الوحيد في الجزائر عن تصلب يفوق بكثير تصلب القادة العسكريين، فهؤلاء كانوا سيختارون طريق التراضي، لكن رأي الحزب هو الذي تغلب في الأخير. سؤال: رغم ما كان للجيش من وزن؟ جواب: لا تنسوا أن حزب جبهة التحرير الوطني كان آنذاك في أوجه، وكانت سياسة التصنيع المفرطة تبدو وكأنها حققت نجاحها في مجال إحداث مناصب للشغل، كما أن العملة الصعبة كانت تتدفق على البلاد بسبب ارتفاع أسعار البترول. وأمام تماسك الحزب أبى العسكريون إحداث مشكل للدخول في نوع من الانشقاق، غير أنه في سنة 1991 وبعد أحداث الجزائر العاصمة انسحب الجيش من الحزب الوحيد، وذلك بمبادرة من الرئيس الشاذلي. سؤال: متى تم أول لقاء بينكم وبين الشاذلي؟ جواب: بمحض الصدفة، وكان ذلك بمكة المكرمة بمناسبة القمة الإسلامية بالطائف، فجميع رؤساء الدول والوفود قرروا أداء مناسك العمرة والطواف حول الكعبة المشرفة، وبما أني كنت أديت هذه المناسك فقد صعدت إلى قلب الكعبة للتعبد، بينما كان الآخرون يطوفون حولها. وفي الوقت الذي خرجت فيه من الكعبة المشرفة صادفت الشاذلي أمام الباب،
ووجدنا أنفسنا مضطرين لتبادل الابتسامة ثم تصافحنا. والحقيقة أن القدرة الإلهية شاءت أن نلتقي. سؤال: وماذا جرى بعد ذلك؟ جواب: لقد التقيت مع الشاذلي بعد بضع سنوات بمبادرة من الملك فهد، وتم اللقاء على الحدود قرب وجدة، وجاء لتناول طعام الغداء معي تحت خيمتي، وتباحثنا طويلا لكن دون جدوى. وترك لدي انطباعا بأنه لا يؤذي، وأنه طيب ومستقيم وليس فظا ولا مغرورا. وكنت على علم بأنه سبق للشاذلي أن ذهب مرارا لمقابلة بومدين ليقول له: إنك لست على صواب في قضية الصحراء، وأنا ضد ما تفعله. غير أنه للأسف ترك لدي أيضا انطباعا بأنه قد جرفه تيار نظام الحزب الوحيد الذي كان الجيش ينتمي إليه آنذاك. سؤال: ميزتم قبل قليل بين النادي والمعسكر، من هم أعضاء النادي الذين كانوا أكثر تحفظا تجاه المغرب في قضية الصحراء؟ جواب: لقد كان الإسبان الأكثر تحفظا، وأساءوا إلينا كثيرا، ومارسوا لعبة مزدوجة، إلى أن جاء الاشتراكيون إلى الحكم فأبانوا عن قدر كبير من الواقعية. والآن فإن اتفاقية صداقة تربطنا بإسبانيا، ونحن نعيش في صفاء تام. سؤال: وماذا كان موقف خوان كارلوس؟ جواب: يحق لي أن أفتخر وأعتز بأنني كنت أول من كاتبه بصفته ملكا، وعلاقتنا جد حميمة، ونتخاطب بصيغة المفرد. وقد اعتدنا أن يتصل بي هاتفيا أو أتصل أنا به كلما حدث مشكل. لم تكن له سلطة تغيير مجرى سياسة حكومته، لكنه اعتبر على الدوام أن الصحراء مغربية، وأن هناك بلدا يتعين إرجاعها إليه هو المغرب دون غيره. كما أن العديد من العسكريين الشباب المستنيرين كانوا يشاطرون أخوان كارلوس هذا الرأي، وجميعهم ينتمون للجيل الجديد. سؤال: هل تحدث لكم خوان كارلوس عن دوره الحاسم في إفشال المحاولة الانقلابية ل23 من فبراير شباط 1982 بإسبانيا؟ جواب: لقد قال لي بكل خجل قبل أن أتوجه إلى محطة التلفزيون لإلقاء خطابي المندد بالمحاولة الانقلابية: استدعيت أبنائي لأشرح لهم كيف يتعين الإعلان عن قراري، وأية إرادة يجب أن تواكب اتخاذه والتعبير عنه. فسألته: هل ساورك القلق في لحظة من اللحظات؟ فرد: أبدا، فقد كنت أعلم أن الجيش سيعيد الأمور إلى نصابها، لكنه كان علي أن أبين عن الحزم. وهنا انتهى حديثنا.